قلت هاي ما نخمش برشا باش ما يقولكش بيه خامج. donc عملت اثنين، قلت ايش بيني عملت هكا انا، ايش بيني رجعت نشوف في العباد، خاطر شافوني شويه، قلت نشوف في العباد شنو باش تحكم. يلا ارجع، قلت كيما انا نحب الراب، تك هبط للثالث. لحظة بس. هو اثنين، تو فهمت. فهمت الفازة كي ضرب الاولاني. الاولى ضربها ب6 ملايين، تو كيما تجي نحكيو على ارقام. الثاني. الثاني طاح على الاولاني. قبل ما يضرب 6 ملايين، نحكي لك اللي مستي 100 vues انا. لحظة لحظه. عزوز. اوه، فهمت، معناتها انت عملت track spécial مشى bien. شي 100، نحكي لك انا في 100 vues يا ودي وقتها، ما نعرفش معناتها مليون. الثاني جا طايح شويه، الثالث فرقعت بيه. انا طيحت في الثاني، انا قلت تو بارادتك. صحيح، بارادتي. شنو قلت؟ قلت معناتها كيما نقولوا تو عملت ال titre الاول، العباد عرفوني كل، ما نخمش خاطر كيما نقولوا بديت باش ما يكرزوش مني. من بعد كي هبطت الثاني قلت شبيه عملت كرز ولا امورهم كرز ولا خلينا نرجع. ما ماكش مقتنع به الثاني. صحيح، مانيش مقتنع به، ماهوش خامج، ما عملتوش، معناتها قعدت شد روحي. donc جيت للثالث. وقلت يا سيب روحك. ليه عاد، ليه عاد حافظ انا سيرش بس. اوه W لا chat chat داي full screen، اشتم على روحك يا اسمع اسمع. نسمع. قبل ما نبدا، نفس اللغه، يا. يا. جات طول هكاك واحدة واحدة. اذا نقول انت كنت صغير عزوز. signature نتاعك تتسمى. باهي. انت كنت صغير. انا كنت صغير. كنت عارف مع اصحابك كنت بتلعب تلعبوا ولا خش يا تلعبوا اللي كنت هك ولا؟ إيه. كنا نقولوا احنا صغار ولا؟ اي. okay. يا. يا ايه يا okay، لا انا عندي déjà الفكرة هذه معناتها تجري في مخي وحدها هذه با. واحدة في راسك الحكاية. هي وحدها هذيك معناتها عندها من كي نسمع anglais انا، واحد نسمع yeah yeah yeah، فهمت؟ يسمع yeah. باه. donc انا يا نتاعنا ضربت لي هذيك مع ال yeah نتاعو، معناها يا نتاعنا، فهمت؟ جات صحيح. جات صحيحه، يا فهمت؟ يا. يا. يا نتاعنا مش yeah مش نتاعو. نتاعنا، هي ولات نتاعك الحقيقة. هي ما هي اصلا ال base نتاعنا يعني يقول لك. اي انا فهمت انت منين جبتها، منين جبتها، اما كان نقولوا يا مثلا نجي لاي عباد نقول يا يقول لك عمر الليل. هي يا. هذا ولات تاعك. يا. يا. هي هيك هات spécial 3، الكل قالوا لي spécial 3.